اهلا يا حسين، اشهد ما ذلينا، ذلينا الذل ما ذلانا. اكثر من 20 مليون عراقي يهتف هذا الهتاف، ولكن بكذب مو بصدق. اكثر من 20 مليون يصفق للسلطه، اكثر من 20 مليون عايش بذل، لا مي، لا كهرباء، لا كرامه، لا دراسه، لا علم، لا فهم، كل شيء ما عندهم، ولكن بالاربعينيه يصفقون، ومن تخلص الاربعينيه هم يصفقون، ولكن المن؟ للسلطه، مو ضد السلطه. اللي ما يعرف الحسين ثوره، اللي ما يعرف الحسين مات من اجل يطلع ضد الطغاة، من اجل يعيش العالم الفقراء، من اجل ما يبقى ظلم بهذا البلد اللي اسمه العراق. وكربلاء اللي انتم تروحوا لها هو سماها كرن ولا بلاء. فانتم اللي تدعمون هاي السلطه، واللي تدعمون هاي رجال الدين، واللي تدعمون هاي السكاكه والميليشيات بصوره عامه، عليكم تصيرون عراقيين شرفاء وتمشون على نهج الحسين الحقيقي وتطلعون بثوره عارمه ضد اللي جا تعيشون به. لا كرامه، كل شيء ماكو بهذا البلد، بس اكو لطم واكو.